بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين. أحبتي، نتناول اليوم إن شاء الله دور التفكير المنظومي وعلاقته بتجويد أعمالنا. دور التفكير المنظومي في تجويد أعمالنا. وحين يذكر التفكير المنظومي يذكر المقابل له التفكير الخطي. التفكير الخطي هو تفكير يفكر على التوالي، بمعنى بأنه لا يفكر في جزئية إلا بعد الانتهاء من تلك التي يتناولها، لذلك فيكون تفكيره خطي من جزئية التفكير إلى جزئية التفكير إلى جزئية التفكير. لذلك حين نرى من هذا الجانب ونعاين من هذا الجانب فإننا نرى نقطة. فصاحب التفكير الخطي فهو يتناول نقطة واحدة ويركز عليها ولا يستحضر محيطه وبيئته وباقي النقط الأخرى، بينما صاحب التفكير المنظومي فإنه يتناول مجموعة من الخطوط على التوازي، بمعنى إذا رأينا من هذا الجانب وعايناه معاينة عرضية فإننا نرى دائرة ونجده قد تناول مجموعة من النقط. فهو وإن ركز على نقطة واحدة مثلا هذه التي أشرت لها فهو يستحضر باقي النقط، فيمكننا أن نقربه من خلال جبل الجليد. فصاحب التفكير الخطي فهو لا يرى إلا الظاهر، إلا هذه النقطة الظاهرة على سطح البحر، بينما صاحب التفكير المنظومي فهو يرى تكون دائرة رؤيته أوسع، فهو يرى الجانب الباطن من أي عملية ويرى كذلك الجانب الظاهر. وللتقريب أكثر نتذكر موسى عليه السلام حين رأى الرجل الصالح يخرق السفينة فهو لم يرى إلا ظاهرة تلك الحالة وهي خرق السفينة، أما الرجل الصالح فهو كانت رؤيته أوسع ودائرتها أوسع، بأنه كان يرى بأن هناك من يتربص بأصحاب السفن، سلطان ذلك الزمان يتربص بأصحاب السفن فيأخذها غصبا، فكانت دائرة رؤيته أوسع، لذلك كان قراره في خرق السفينة حتى لا يأخذها السلطان المغتصب مبرر. إذن انتقلنا لنرى بأن صاحب التفكير الخطي فهو يختصر في متابعته للأعمال وللأنشطة، يقتصر على الظاهر منها وهو تلك المخرجات، وأحيانا لا يتابع المخرجات لأنه يركز فقط كما قلنا على نقطة واحدة، فهو يركز على جزء من المخرجات أو مخرج واحد ويغيب عنه بأن العملية هي عملية أوسع، وهي عملية معقدة تتداخل فيها مجموعة من المعالجات، ويمتد بصر صاحب التفكير المنظومي
إلى المدخلات أيضًا، فتكتمل له الصورة، وتعريف لنصل إلى تعريف العملية بأنها تحويل مدخلات إلى مخرجات عبر عملية من الأنشطة المتضافرة فيما بينها، المتكافلة فيما بينها، لها مؤشرات محددة للمتابعة التي تنتج لنا قيمة مضافة. يعني بأن العملية هي تحويل مدخلات إلى مخرجات بقيمة مضافة. في ماذا تفيدنا في تجويد الأعمال؟ تفيدنا أولا في الإعداد، بأن صاحب التفكير المنظوم وهو يعد فإنه يستحضر المدخلات، ويستحضر العملية، ويستحضر المخرجات، ويستحضر المؤشرات أيضا التي سيتابع أثناء الإنجاز. فهو فعلا يركز على نقطة واحدة، ولكن استحضاره لباقي النقط يجعله يتابع ويصحح في نفس الوقت، ويكون مبادرا، وأحيانا قبل أن تتفاقم الأمور يستدركها. فإذا انتقل إلى مرحلة التقييم، فإنه يقوم جميع الجزئيات العملية بحيث أنه يكون يستحضر وتكون حاضرة أمامه. فهو لا يقيم فقط المخرجات، ولكن يقيم تلك المدخلات، ويقيم الأنشطة بمحطاتها بتفاصيلها، يقيم حتى المؤشرات. ومن ثم إذا انتقل إلى مرحلة التقويم، فإنه يكون أقدر على التصويب، وعلى التطوير، وعلى التجويد العملي اللاحق. إذن فالتفكير المنظومي عكس التفكير الخطي، فإنه يفيدنا في تجويد أعمالنا، والله الموفق.